بشار الأسد أنا متأكد امبارحة يمكن كوبست يعني، أو بالأحرى ما نمت. ما أجاك نوم، باعتبار الرئيس السوري السيد أحمد الشرع أجى على موسكو وما راح تنام، يمكن عم تحكي مع حالك، عم تقول عجب يسلموني، عجب ما راح يسلموني، عجب السياسة، يعني هيك أخماس بأسداس عم تحكي مع حالك. الله كبير، الله صادر عافك لهالنهار مشان تعيش هيك شعور. ليش القتل سهل؟ أكثر من 1.5 مليون. الله يطول بعمرك ويلين الشدة عن قلبك.